الاستشارات اللي بتجيلي على الواتس والاستشارات اللي بتجيلي بشكل عام بيبقى في خلط كبير جدا. بيجي الزوج يشتكي يقول انا مراتي نكديه وعصبيه وزنانه وصفات، هو مش عارف ان كل صفه من الصفات دي ليها برنامج وليها تقييم وليها مقياس، شغل كتير جدا وليها طريقه في التصرف وطريقه في التعامل. لازم نعرف نفرق كويس جدا بين 3 حاجات اساسيه هتكلم عنهم النهارده، او هتكلم عن حاجه واحده منهم النهارده. في الزوجه النكديه، في الزوجه العصبيه، في الزوجه العنيده. دول 3 انواع. اخر حاجه اللي هي الزوجه العنيده ليها فيديو هتلاقيه في صندوق الوصف تحت وهتلاقيه موجود في القناه. النهارده بنعمل فيديو للزوجه النكديه، نتعامل معاها ازاي، نعرف هل هي فعلا نكديه ولا احنا ظالمينها، وضعها ايه، هل نعرف. لان في سؤال مهم جدا الناس وهي بتكلمني بتسال فيه، هو الوضع ده طبيعي؟ يمكن ده هو ده طبيعه الستات، ان هي بتعيط على طول، او ان هي على طول عاوزه تقعد عند اهلها في بيت اهلها، او على طول عاوزه تكلم صاحباتها. هو ده مش وضع طبيعي مع كل الستات كده. في رجاله فعلا مش عارف الوضع، وفي النقطه دي بالذات لازم نرجع للعمليه الشرعيه، لان هي محدده الزوجه النكديه حتى في الشرع. في صفات محدده اتفق عليها العلم الحديث، يعني ده يعتبر من الاعجاز العلمي في الدين، ان محدد الزوجه النكديه بيبقى صفاتها ايه وبشكل دقيق جدا. يمكن انا لو جبت كتاب وقعدت اقرا هو اللي موجود في الدين. طب ايه هو الكلام ده؟ اول صفه من صفات الزوجه النكديه الزنانه، استخدام عمليه الزن. طبعا لفظ الزن ده مش لفظ علمي، انما هو الشخص اللفظ العلمي بتاعه ان هي بتتكلم كتير وبتزن في الحاجه، بتقول الحاجه اكتر من مره، تضغط تضغط تضغط، تعيد وتزيد تعيد وتزيد. فدي بتصنف ان هي زوجه نكديه، او دي احد صفات الزوجه النكديه. تاني حاجه الزوجه الانانه. يعني ايه الزوجه الانانه؟ يعني اللي بتئن وبتشتكي من المرض وبتشتكي انها مش قادره تعمل ومش قادره تسوي ومش قادره تقوم ومش قادره تتحرك. الانانه بتئن على طول، دايما مريضه دايما تعبانه، لدرجه ان القصه اصبحت مرضيه عندها. وفي النقطه دي بالذات لازم نبقى فير. يعني ايه فير؟ لازم نبقى عندنا عدل. يعني كتير جدا من الستات بيتعبوا وما بيقولوش على تعبهم، فبتلاقيها هي تعبانه مش قادره فعليا، مش بتدلع عليه، انما ما يبقاش عرض مستمر، ما يبقاش هو حديث الصباح والمساء عيانه عيانه عيانه، بتئن اليوم كله ولمده شهر واثنين وثلاثه، وبقى هو ده اسلوب حياه. يبقى كده ده عندها وسواس مرض، حاسه ان هي هتمرض، حاسه ان هي كذا. مع احترامنا طبعا لما يكون عندها امراض مزمنه نحاول نفهم ده. يعني هي عندها مثلا مراره، عندها مشاكل كذا، عندها اي مرض معين، ده بديهي ان هي تئن وده حقها. انما لما يبقاش في حاجه خالص ولما نروح للدكتور يدينا روشتات فاضيه، يبقى دي ما عندكيش حاجه. ثالث صفه هي الزوجه الحنانه، اللي بتحن لاهلها، لامها، لابوها، لبيتها، لاخواتها، لصاحباتها. طب هو احنا هنقطعهم من اهلهم؟ لا مش هتقطعهم، بس الحنانه دي بتحط رقم 1 اصحابها واهلها، اصحابها او اهلها، او يعني ما بتحطش الزوج هو رقم 1، لا هي بتحن عليهم هم. هنا تبقى الزوجه نكديه. ايه علاقه ده بالنكد؟ لا، ما هي لما تحط الناس دي كلها اللي خارج اطار الاسره رقم 1 في حياتها، على طول هتبقى نكديه في البيت. الصفه اللي بعد كده الشداقه. يعني ايه الشداقه؟ يعني اللي بتعاير جوزها كل شويه بحاجه هي عملتها. انا جبت لك، انا عملت لك، انا فضلي عليك، انا اغنى منك، انت فقير، انت كل شويه تذل في الراجل، ويبقى هو ده حديث الصباح والمساء، تخلي نفسيه الراجل زي الزفت. يعني بمعنى اصح تعمل فيه الشيء وتتبعه بالمن والاذى والكلام، وتفضل تضغط تضغط تضغط. ده زوجه نكديه. النوع الثاني البراقه. يعني ايه البراقه؟ يعني اللي بتاخذ زينتها للاغراب، تلاقيها بتبرق كده. خلاص شوف البراقه تلاقيها تعرفها من ايه، بتبرق للاغراب، ما بتاخدش زينتها عند الزوج، وبالتالي بتبقى نكديه. لان الزوج بيحس انت بتزيني وبتقعدي 3 ساعات قدام المرايه عشان احنا طالعين مشوار. هو انت بتتزيني 3 ساعات للناس؟ انت ما بتقعديش نص ساعه عشان تستنيني؟ ده انا باجي الاقيكي بهدوم البيت، باجي بلاقيكي بهدوم المطبخ، باجي بلاقي ريحتك توم وبصل. انت براقه مع الناس ومطفيه معايا انا. الزوجه البكاءه اللي هي بتبكي على طول وبتقفش في الكلام. بص 2 3 تلاقيها قفشت وتبكي بقى، وروحني بيت ابويا و البكاءه. شوف 2 وتقفش، 2 وتقفش على اي موضوع وعلى اي حاجه، 2 وتقفش معاك وتبكي بقى.
وعلى الصغيره والكبيره. دي بقى دي ملهاش حل. ليه؟ لان هي بتبقى بكاءه، هي دي الصفه بتاعتها، يبقى دي تصنف ان هي زوجه نكديه. كده في كل الكلام اللي انا قلته ده جبت سيره عند، جبت سيره عصبيه؟ لا. هل بيترافق زوجه النكديه تكون نكديه وعصبيه وكذا؟ ممكن ده يحصل، وبالتالي في اجراءات معينه بنعملها مع الزوجه اللي ليها اكتر من صفه سلبيه، ان احنا بنعالج مساقات معينه وبنعرف جذر المشكله ايه وبنبتدي نعالجه وبترجع لاسرتها. يعني كل الكلام اللي بقوله ده ليه علاج وفيه امل. طيب الزوجه النكديه ايه صفاتها تاني؟ تبقى نقاده. يعني ايه نقاده؟ يعني تفضل تنقد في الزوج على كل كبيره وصغيره بشكل بيخلي العيشه حزن ونكد وهم وغم. صفه تاني من صفات المراه النكديه الاحتقار والاستهزاء بالزوج، ودي كارثه قوميه. نادر جدا الراجل اللي يقبل ان زوجته ان هي تسخر منه وتحتقره وتستهزئ بيه، سواء بينها وبينه او امام الناس. ده هيسبب انهيار الاسره مباشره. من صفات الزوجه النكديه الشك. يعني ايه؟ يكون عندها وسواس الشك، مفيش ثقه، مفيش اي حسن نيه، سوء النيه مطبق. بتكلم مين؟ ليه؟ عشان ايه؟ امتى؟ راح في شك. الزوجه اللي ما عندهاش رضاء، اللي مش راضيه بحياتها ولا راضيه بجوزها ولا راضيه بحالها ولا راضيه بدخلها ولا راضيه ببيتها ولا بعيالها، دايما حاسه انها اقل من الناس، دايما بتقارب بالناس. المقارنه بالناس دي خربت بيوت كتير. كميه حالات الطلاق اللي بتحصل من المقارنه بس كبيره جدا. عدم الرضاء ده آفة ومرض ضخم جدا جوانا، سواء راجل او ست. لو الست عندها عدم رضاء تبقى زوجة نكدية. لازم ان احنا نعدل ده، ولها صفي نفسك من جوه. لازم تفهم ان اول حالات التقدم، وعشان تتقدم في حياتها وان شكرتم عشان نزيدنكم، اشكروا ربنا، ارضوا بحياتكم، ارضوا عن نفسكم عشان ربنا يزيدكم. لو في حاله عدم رضاء عن الذات ونظره دونيه لنفسك ومقارنه بالاخرين انهم احسن منك، مستحيل ان انت هتتقدم، ومستحيل ربنا هيزيدك. ربنا ايه؟ قال اشكروني، قولوا الحمد لله في السراء وفي الضراء. يبقى ما اجيش انا النهارده وابتدي ما ارضاش عن نفسي ولا عن حالي ولا عن وضعي. حرام عليا، انا كده بخالف الشرع. ارضى عن نفسك وصفي نفسك وارضى عن حالك وحياتك. تقدم للامام وربنا هيزيدك. لو الست بتعمل الحته دي تبقى ست نكديه. كل الصفات اللي انا قلتها واكتر من للست النكديه. قلنا ان هو ممكن يجي معاها عصبيه، ممكن يجي معاها عناد، ممكن. المهم ان بدل حضرتك عرفت ده لازم تبتدي تتوجه ازاي للعلاج. لازم تبتدي تعالجها، ما تسيبش الموضوع كده، ما تسيبش بيتك يتخرب. لو حضرتك الزوجه وبتسمعيني اعرفي ان الحاجات دي هتدمر بيتك. اتعالجي، ما تقعديش كده. هنعمل فيديو تاني في طرق التعامل مع الزوجه النكديه، نتعامل معاها ازاي، الزوج يتعامل معاها ازاي، فن التعامل. هتلاقيه في صندوق الوصف الفيديو التاني، وهتلاقيه في اول تعليق مثبت ان شاء الله. كنت سعيد بكم جدا. لو حسن الفيديو فادك شير للفيديو عشان كل الناس تستفيد. لايك للفيديو، اشترك في القناه. برحب باستشاراتكم. هتلاقي رابط الواتس بتاع الاستشارات، هتضغط عليه هيدخلك على الواتس مباشره. تلاقي تحت في التعليقات تقدر تتواصل معايا من خلاله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.